النهارده قررنا نروح رحلة الدولفين ونشوف عرض الدولفين وعرض الكائنات البحرية المختلفة زي أسد البحر وكلب البحر، والرحلة دي موجودة في الدولفين وورلد الذي يقع في مدينة الغردقة. ودلوقتي تعالوا نشوف مع بعض الرحلة من ساعة ما طلعنا من الفندق لحد ما خلصنا. قبل ما نبدأ ما تنسوش دعمنا بالاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس لكي يصلكم كل جديد. وصلت العربية بتاعتنا اللي هتودينا الرحلة أو الشو أو مكان عرض الدولفين. طبعا احنا حصلنا على الرحلة دي بسعر 260 جنيه للفرد شاملة المواصلات، وهسيب لكم في الوصف أسفل الفيديو وفي التعليق المثبت رقم الواتساب اللي ممكن تتواصلوا معاه لحجز الرحلة. وصلنا دلوقتي لمكان عرض الدولفين، احنا طبعا في الباحة الخارجية من مكان العرض. والمكان اللي فيه عرض الدولفين اللي احنا فيه دلوقتي اسمه الدولفين وورلد، وهو يقع في خليج مكادي الذي يقع على بعد 25 كيلومتر من مدينة الغردقة. واحنا دلوقتي في مكان الانتظار او الساحة الخارجية لمكان العرض، واللي بننتظر فيه وصول جميع الزوار من الفنادق. بعد كده بيفتحوا مكان العرض، والعرض طبعا يقام مرة واحدة في اليوم، فالأفضل طبعا انك تحجز الرحلة قبلها بفترة، خصوصا في فترة الأجازات علشان تلاقي مكان. والعرض بيبتدي الساعة 10:30. وبالإضافة طبعا لعرض الدولفين ففي جلسات تصوير مع الدولفين، جلسات تصوير فوتوغرافي مع الدولفين، وكمان في سباحة أو عوم مع الدولفين، ودي طبعا غير شاملة في سعر العرض. يعني الحاجات ديت لازم تدفع لها فلوس تانية، ولازم تكون عامل حجز مسبق. وأغلبية الوقت بيكون جلسات التصوير والسباحة مع الدولفين في غير وقت العرض. وهنا في مكان الانتظار مش هتشعر بالملل لوجود مجموعة من الأنشطة للكبار والصغار، منها طبعا التسوق والحصول على الهدايا التذكارية المختلفة الموجودة هنا في المكان. وبالنسبة للأطفال الرسم على الوجه أو التصوير مع شخصيات ديزني، وكمان ممكن تستمتع بركوب الجمل للكبار والأطفال. الأطفال أقل من 10 سنين يفضل وجود مرافق. ودلوقتي سمحوا لنا بالدخول، واحنا دلوقتي داخلين على مكان العرض. وطبعا الاماكن مفيش اي حجز مسبق، يعني ملكش رقم كرسي معين، بتدخل وتقعد في المكان اللي انت عايزه. وبعد ما كله يقعد وياخد مكانه بيطلع مذيعين لتقديم تفاصيل العرض باللغة العربية ولغات اخرى. وده شكل اماكن الجلوس، وزي ما حضراتكم شايفين كلها على شكل مدرجات، وده بيدي فرصة للجميع لمشاهدة العرض بوضوح. وبيبدأ عرضنا بكلب البحر اللي بيقدم حركات بهلوانية مختلفة بيتبع فيها حركات المدرب. وهنا هنشوف كلب البحر وهو بيتكلم أو بيضحك. وبعد العرض اللي بيقدمه كلب البحر بيبدأ عروض الدولفين على طول. ومعروف عن الدولفين انه من الحيوانات البحرية اللي بتحب المرح واللعب، لدرجة انه في البحار والمحيطات بيلعب بالاخشاب الطافية والطحالب البحرية، وكمان مع الاسماك والسلاحف. ويتميز الدولفين انه شديد الذكاء لدرجة انه ممكن يفهم لغة التواصل مع الانسان، علشان كده هتلاحظوا ان المدربين بيتفاهموا مع الدولفين بالكلام، بالاضافة طبعا الى اشارات اليد المختلفة اللي بيعملها المدرب للدولفين، والدولفين بيبقى فاهم المدرب بتاعه عايز منه ايه. ومن ذكاء الدولفين كمان انه يقدر يحدد نفسه في المراية. ودلوقتي هنسمع مع بعض غناء الدولفين.
ودلوقتي جينا لفقرة مميزة وهي فقرة الرسم الفني. وفي الفقرة دي بيدوا الدولفين فرشة رسم أو فرشة ألوان، ويبتدي الدولفين يرسم اللوحة اللي انتوا شايفينها قدامكم. طبعا الرسم مبقاش ليه ملامح واضحة، بيبقى عبارة عن شخبطة من الدولفين، واللوحة دي بتعرض على الجمهور في مزاد، واللي بيكسب المزاد هو اللي بياخد اللوحة. ودلوقتي هيبقى في فقرة لأسد البحر، وبعد الفقرة ديت هنرجع تاني للدولفين، وبنختم بعد كده بفقرة الدولفين الأخيرة. زي ما حضراتكم شايفين ده أسد البحر نزل دلوقتي في حمام السباحة، وهيبتدي كده بحركات بهلوانية يطرد الدولفين من حمام السباحة. زي ما حضراتكم شايفين بيرش مية على الدولفين عشان يخرجهم ويفضلوا حمام السباحة. وأسد البحر ده مميز لأنه بيعرف يستخدم الآلات الموسيقية وكمان بيعرف يغني، وهنشوف ده مع بعض حالا، فخليكم معانا. ودلوقتي هنستمتع بعرض أسد البحر على الآلة الموسيقية. كل مرة فيها طبعا بيأدي أسد البحر العروض، بعد كل عرض بيكافئوا المدرب بالسمك. وزي ما حضراتكم شايفين مش أسد البحر بس اللي بيستفيد من السمك، لكن القطة كمان اتسللت لحد هناك وبرضه بتاكل من السمك بتاع أسد البحر. ودلوقتي جينا لفقرة نفخ البالونة، وهنشوف مين اللي هينفخ البالونة أسرع وأكبر، أسد البحر ولا الجست. ودلوقتي هنروح مع بعض لفقرة غناء أسد البحر. وده كان نهاية عرض أسد البحر، بس ده مش نهاية العرض كله، احنا لسه مستمرين معاكم ولسه معانا آخر عرض للدولفين.
وفي ناس بتيجي هنا للسباحة العلاجية مع الدولفين، لأن أثبتوا إن الدولفين بيعطي بعض الإشارات أو الموجات الصوتية للي عندهم أمراض عصبية واضطرابات نفسية زي الانطواء والشلل الدماغي والتوحد. والذبذبات أو الموجات اللي بيرسلها الدولفين بتولد جملة من الانفعالات الإيجابية عند المريض. ودلوقتي في اتجاه لعلاج التوحد عن طريق أصوات الدولفين، ومثال على ذلك الشاب الصربي نيكولاي الذي يبلغ من العمر 19 سنة ومصاب بالتوحد، وفاده جدا العوم مع الدولفين في شرم الشيخ، وحصل على نتائج إيجابية بسبب عومه مع الدولفين. ومستمرين مع حضراتكم في العرض النهارده، وزي ما حضراتكم شايفين الدولفين بيعمل حركات بهلوانيه مختلفه. ودي فقره رقص الدولفين مع بعض، وبعد كده رقص الدولفين مع المدربين. العرض طبعا في المجمل من العروض الممتعة جدا، خصوصا للي معاه أطفال. ويبلغ متوسط طول الدولفين من 1.20 سنتي إلى 1.5 متر تقريبا. متوسط وزن الدولفين من 150 كيلوغرام حتى 200 كيلوغرام. وفترة حمل الدولفين 11 شهر، ويتم رضاعة الأطفال لمدة سنة، والدولفين بيبقى جاهز للزواج في سن 3 سنوات أو 4 سنوات من بعد الولادة. ومتوسط عمر الدولفين من 25 سنة إلى 30 سنة. والفقرة اللي انتوا شايفينها دلوقتي دي تعتبر آخر فقرة في العرض بتاعنا النهاردة أو شو الدولفين بتاعنا النهاردة. والعرض كما ذكرت لكم قبل كده في المجمل رائع، خصوصا للأطفال، فهو يساعد على تغيير المود للأحسن خصوصا للأطفال. أما بالنسبة للعيوب فزي ما حضراتكم شايفين اللي هنا المكان عامل زي المدرجات، زي مدرجات الكورة بالظبط، ودرجة الحرارة بتبقى عالية هنا في الغردقة، والشمس بتبقى قوية. فطبعا أنصحكم إن تجيبوا معاكم طاقية أو برنيطة أو أي حاجة تحميكم من أشعة الشمس. ورغم انتهاء العرض لكن هتلاحظوا ان الدولفين بيحب المرح واللعب ومازال يلعب في حمام السباحة. وهنا طبعا ظاهر في الفيديو دولفين ام ومعاها ابنها بيلعب في حمام السباحة. يا ريت تكتبوا لنا في التعليقات ايه اكتر حاجة عجبتكم في الشو بتاع النهاردة، ولو عايزين تشوفوا رحلة معينة او نصور لكم رحلة معينة في الغردقة برضو اكتبوا لنا في التعليقات. بعد انتهاء العرض بنقوم من الاماكن بتاعتنا ونتوجه لبوابة الخروج. وطبعا اثناء توجهنا لبوابة الخروج لاحظنا ان في ناس بتفضل موجودة في المكان. الناس اللي بتفضل قاعدة هنا دي الناس اللي حاجزة جلسة تصوير مع الدولفين او سويمنج او عوم مع الدولفين، ودول بيتوجهوا خلف حمام السباحة اللي كان فيه العرض، ويبتدي المدرب يوجههم لايه اللي هيعملوه بالظبط. وجلسات التصوير والعوم مع الدولفين يا اما بتبقى بعد الشو على طول او بعد الشو بساعة او ساعتين او 3 ساعات لحد الساعة 5، ودي الفترة اللي بيفضل فيها المكان مفتوح وبيغلق الساعة 5. وبالنسبة لجلسة التصوير او العوم مع الدولفين فهم غير مرتبطين بالشو او العرض، يعني ممكن تكون حاجز جلسة تصوير او عوم مع الدولفين فقط بدون شو. وبكده نبقى وصلنا لنهاية الفيديو بتاعنا النهاردة. نتمنى ان يكون الفيديو بتاعنا عجبكم، ولمشاهدة المزيد من الرحلات السياحية والفنادق السياحية يمكنكم الدخول على قناتنا على اليوتيوب، قناة عربي مكسر.